السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. خوتي خواتاتي، تتمنى ان شاء الله باش تكونوا على خير وبخير نتوما ووليداتكم وعائلاتكم ومعز عليكم. ان شاء الله يا ربي تكونوا دوزتوا سيدنا رمضان على خير وبخير، ويتم علينا لا فاقدين ولا مفقودين ان شاء الله باذن الله يا رب العالمين. بالنسبة للناس جداد اللي اول مرة تيشوفوا القناة، اللي هي قناة جديدة ميزة حنان، تنقول لكم مرحبا بكم و100,000 مرحبا. وإلا ما كنتوش مشتركين حاولوا تشتركوا معنا في القناة وفعلوا زر الجرس باش تبقاو توصلوا بكل جديد حطيناه على القناة، وما تنساوش باش تبارطاجيو مع العائلة والاصدقاء باش تعم الفائدة للجميع. وما تنساوناش اخوتي من les likes ديالكم، الله يجازيكم بخير، هذا فضلا وليس امرا. بزاف ديال الاخوات اللي تنساو لينا les likes، انا تنعرف بالله هادشي راه ماشي متعمد، وانما الانسان تينسى، راه الله يحسن العوان، راه بنادم تيدخل تيبقى يتفرج تيتدها. لهذا تنقول لكم اخوتي حاولوا تخرجوا من الفيديو وديروا لنا ديك البصيمه وتعاودوا تكملوا الفيديو، الله يجازيكم بخير. بالنسبة للناس الجداد اللي اول مرة تيشوفوا القناة، اللي عندكم اي اثاث جديد او مستعمل وبغيتوا تبيعوه، ما عليكم الا ديروا ليه واحد الفيديو يكون قصير مرفوق بالمعلومات بالنسبة للمدينة والاثمنه ورقم الهاتف، وترسلوه لنا على رقم الواتساب اللي هو في الشاشة، اللي هو 0656 91 26 83. ومرحبا بالجميع. ودابا غادي نمشيو نبداو بالهميزه الاولى من هميزاتنا ديال هذا النهار. بسم الله على بركة الله، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. السلام عليكم البنات، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير والصحة جيدة. جبت لكم هاد la couleur هذا اللي هو ال grenat في ال matelassé على هاد الشكل هذا، ال grenat au doré، جات شي حاجة top وما بين البلدي وروميه en même temps. شوفوا كيفاش كتجي غزاله، شوفوا كيفاش كتبان brocart bombé، شي حاجة اللي واعرة. كيف ما كتشوفوا الخديه ديال 90 دايرة كلها بال câblé وال galon، ودرنا ليها double لسان باش تبان trop chargée، و les cales d'eau فهما على هذا الشكل هذا درناهم في ال doré. والطلميطه كيف ما كتشوفوا راه كلها على هذا الشكل هذا في ال grenat. فبالنسبه لهاد الدار البنات فيها 10 الخديات ديال 90 دايرين deux faces، فيها 4 ديال les cales d'eau وفيها 13 متر ديال الطلميطه. كتفصليها على حسب العبارات اللي عندك واللي بقى لك، راه كتزيدي les cales d'eau les petits coussins مزاود ناقصين كل وحده واشنو خاصها. وبالنسبة للثمن البنات كتبقى فقط 1300 درهم، شي حاجة اللي incroyable. شوفوا اللور ديال الخديه كيفاش كيجي جد رائع، واخا التصوير ما عطيهش حقه، mais هو مباشرة ما يمكنش تشوفيه وما ياتيريكش، شي حاجة اللي top. اللي بغى شي حاجة يتواصل معنا على 06 04 34 63 75. فمرحبا والف مرحبا بالجميع اللي كيسولنا فين كنتواجدوا. فاحنا كاينين في مدينة الدار البيضاء، وعندنا التوصيل داخل كازا وخارج كازا. السلام عليكم البنات، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وصحة جيدة. جبنا لكم هاد la couleur هذا اللي هو ال gris، ودخلنا معاه لسان بال grenat باش يفتحوا اكثر، وخلينا لكم حتى نتوما l'espace باش الا بغيتي ديروا les cales d'eau ولا les petits coussins في ال grenat غادي يكون احسن. كيف ما كتشوفوا المخدة ديال 70 دايرة كلها بال câblé وال galon، ودرنا ليها double لسان باش تبان trop chargée، ونص نص نص من ال simple ونص من الطلميطه، واللور ديال الخديه فهو في شكل اخر، والطلميطه فهي على هذا الشكل. بالنسبة اللي عنده شي séjour ولا شي بيت ديال الماكلة ولا بيت الجلاس ولا حتى الصالون حتى هو غادي يجي فيه رائع. فبالنسبه لهاد الدار البنات فيها فيها 14 مخده ديال 70 وفيها 13 متر ديال الطلميطه. كتفصليها على حسب العبارات اللي عندك واللي بقى لك، راه كتزيدي les cales d'eau ولا les petits coussins ولا كتزيدي مزاود لا خاصينك ولا مخدات في الجناب، كل وحده والاحتياجات ديالها. وبالنسبة للثمن البنات ثمن جد مناسب اللي هو فقط 1000 درهم. الصالون ديالك كامل متكامل، 14 خديه 13 متر كيف ما قلت لكم 1000 درهم. اللي بغى شي حاجة يتواصل معنا على 06 03 10 89 83. السلام عليكم. هما اختي عندي ثلاثة المضارب، هما ثلاثة ديال المضارب راه ديال العالي ماشي الهابطين، ديال العالي. فيهم اختي ال éponge و la ouate وال polyester خفاف اختي، هانتي ورطبين هانتي. شوفوا الخدمة ديالهم كي دايرة، راه تحلفي على البوليستير ما فيهمش، هانتي شي الخدمة ديالهم كي دايرة، كتنعسي رطوبيه فيهم وفي نفس الوقت واقفين. هانتي اختي العلو ديالهم، ها الجناب ديالهم مخدومين خدمة نقية، هانتي باقي مزيان اختي، صالحين للاستعمال. ثلاثة ديال المضارب عاليين شي اختي، ها هما العبارات ديالهم. العبارات كاينه 2.55، هما 2.55، 2.40، 2.40، 2.55، 2.40، 2.40. العرض ديالهم 65 والعلو ديالهم 45، الثمن ديالهم 800 درهم. كازا الحي محمدي، رقم التليفون 06 75 24 29 01. ثلاثة ديال المضارب عاليين وخفاف، 2.55، 2.40، 2.40. العرض 65، العلو 45، الثمن 16000 ريال. كازا الحي محمدي، واللي بغاتهم اختي مرحبا بها. انتم اختي بالنسبة للخفه، ها انت، ها ما اختي راه بيد وحده، شو ها هاي خفيفين ما تقال ما والو، واللي بغاتهم اختي مرحبا. السلام عليكم. هاي اختي عندي الماكينة خدامه، صابون ونشافه ماركة رويال، 9 كيلو اختي، ها هي راه نقية. هاد السلاخ ديالها انا باقا ساده والله الا مصبنا فيها. عندي اختي النشافه ديالها، جاية نشافه كبيرة، هانتوما هي ديالها اللي باقا مزيانه. هانتوما الغرف ديال النشافه، هانتي اختي هكا، هيا تنعاودو بالعكس هادشي كيفاش. شو ترجع لكم النشافه، هانتي اختي النشافه تخدم بواحد السرعة النشافه ديالها. هما كيما شفتوا خدامه النشافه، خدام فيها الماكينة، خدامه كلشي فيها خدام. الثمن ديالها اختي 400 درهم، 400 درهم. كازا الحي محمدي، رقم التليفون 06 75 24 29 01. اللي بغات اختي مرحبا بها ومرحبا. السلام عليكم. هو اختي عندي هاد الفرايرين صغير، هانتي اختي العافية ديالو كي دايرة مجهده، هانتي اختي، هانتي جوج كوان الفوق والعافية لتحت، هانتي اختي العافية ديال الوسط الشهر اي اختي والو، حس العيب ما كاينش. شوفوا العافية ديالو كي مجهده، عمرها مشى للفوق والتحت وكلشي، عافيته مجهده اختي. هانتي فرايرين نقي، انا شوفي هانتي اختي فرايرين باقي مليح. بالنسبة للثمن اختي 250 درهم. كازا الحي محمدي، رقم التليفون 06 75 24 29 01. فرايرين نقي، اللي بغات تخدم بيه مرحبا، 250 درهم. السلام عليكم، كي دايرين؟ بخير، لاباس عليكم؟ هانيين. هانتوما كاين هاد الزربيه ديال الحريم السلطان تاع تركيا، زوينة، هي باقا مهبره، شفتوا باقا نقية. هانتوما فيها العبار 2.5 على 195 متر، يعني 2.5 على 2 قد قد. شو ماركة زوينة، باقا محفره نقية، 2.5 على 2 صافي. بالنسبة اللي عندهم شي بيت 2.5 على 2، الثمن ديالها مناسب بزاف، هي نقية مصبنه وكلشي، غير جوج فرجو، الثمن مناسب بزاف. ونخلي لكم غير 400 درهم، يلاه 400 درهم. هاي ديال تركيا حريم السلطان غير 400 درهم، اللي هي 8000 ريال. كاين الارسالي داخل كازا وخارج كازا، مرحبا بالجميع. 06 98 44 73 76، مرحبا. السلام عليكم، مرحبا بكم مع الطلبت ديال تاج المحل. كما شفتوا معايا هانتوما كلهم طروز مخيط بهاد الصفة هادي، طلامط نقيين بحال اللي جداد غزالين. كان عندي صالون كبير منهم كنت بعتو، دابا هذا صالون صغير كما شفتوا معايا. هانتوما ما شاء الله مطروزين وغزالين. العبار اللي عندي فيهم كاينين 4 ديال الطلامط. كملت الاول 2.50 متر، والثاني 2.50 متر، والثالث 2 متر، والرابع 2 متر. كاينين 15 ديال الخدادي و6 ديال المينيات، الفوقانيين على هذا الشكل والتحتانيين على هكا، 3 هكا و3 هكا بطز الغرزه في الذهبي تقلي هكا. الخديه بحال الوجه بحال الظهر. هانتوما نعاودكم العبار 15 الخديه ديال 70 و3 les cale-dos، 4 ديال الطلامط فيهم لاستيك ديالهم. الطلميط الاول 2.50 متر، والثاني 2.50 متر، والثالث 2 متر، والرابع 2 متر. اللي بغاهم يتواصل معايا على الواتساب 06 74 32 43 90. ارسال جميع المدن وخارج المدن. الثمن ديالهم 1300 درهم. السلام عليكم اختي. وكاينه عندنا هاد الدار هذه ديال المطروز، شي حاجة غزاله تبارك الله كيف ما تيبان لكم. كاينين 6 من هادو راهم deux faces، حتى اللي محتاجه للمخاد راه تحلهم الا كان عندها اكثر من 10. هذه راه deux faces، شي حاجة غزاله تبارك الله. هذا راه المطروز matelassé، وكاينين ديبارات، كاينين 4 من هاد les petits coussins، كاينين 3 من هاد الزواقه هذه، كاينين 3، وكاينين ديبارات هما هادو. كاين 5 مترو و80، وكاينه 10 مترو ديال التلميطه على هاد الشكل. هاد ال anti-tache كيجي غزال معاهم. كاينين 4 ديال الترابيسات، وكاينين 10 المخاد. كما كنأكد لكم بان المخاد راهم deux faces، اللي بغات زعما تزيد المخاد راه تحل غير مخده وهي غتعطيها اكثر من العدد اللي عندها. اللي بغاتو مرحبا. الثمن ديالهم 1300 درهم، راه مخدومين كلهم بروطانه، راه هاي روطانه اللي كاينه. هانتوما ال brocart matelassé هذا، هانتوما شوفوا الظهر، هذا راه ال matelassé. بالنسبة للديبارات كاينه 5، كاينه 30 سنتيم في العرض، 30 سنتيم، والطول فيه 5 متر و80. 4 ديال الترافيرسات، 10 المخاد، 5 متر و80 ديال الديبارات، و10 متر ديال التلميطه. الثمن ديالهم 1300 درهم. اللي بغاتو مرحبا. نمره التليفون 07 02 63 41 40. الدار البيضاء والارسال جميع المدن. اللهم يسر الجميع. كما كيبان لكم راه شي حاجة غزاله، مخدره كلها بروطانه، وكنأكد عليكم حتى للسنات. شوفوا تبارك الله خدومه بالمجدول، وهاد اللوينات الرائعة. هانتوما ال départ كله délavé. يعني درنا لكم واحد مجرد فكرة ان الانسان يشوف غير تفريشه كيف كتجي وصافي. هادشي اللي كاين. نمره التليفون 07 02 63 41 40. الدار البيضاء والارسال جميع المدن. اللهم يسر الجميع. السلام عليكم البنات. وكاين عندنا الدار هذه ديال المبره، مخدومة ب double لسان و galon مجدول. تبارك الله المبره كيفاش دايرة، كلها كتبارك بالذهبي. هيا كاينين 10 المخاد ديال 90، كاينين 4 ديال الترابيرسات على هذا الشكل، وكاينه 5 مترو ديال الديبارات. اللي بغات تدخل الديبارات للتلميطه، ما غنديروش تلميطه simple. هانتوما تبارك الله كيفاش دايرة على هذا الشكل، مخدره بالغرغار، ودائما تلميطه 12 مترو ديال التلميطه بحال هذا الشكل هذا. اللي داخل دايرين به الغرغار. كاين 10 مخاد ديال 90، 4 ديال الترابيرسات على هذا الشكل. شوفوا تبارك الله المبره كي دايرة، المبره d'origine. هانتوما شي حاجة غزاله. كاينه 5 مترو ديال ال départ، كاينه 4 ديال الترافيرسات، و10 المخاد ديال 90، 12 مترو ديال التلميطه. اللي بغاتو مرحبا. الثمن ديالهم 1100 درهم. اللي ما بغاش يفرش في هذا العيد. هما شي حاجة غزاله تبارك الله، وهماويين، وراه كيفرشها بالمبره. بالنسبة للظهر البنات راه كاين simple على هذا الشكل. الترافيرسات راهم deux faces. هما شوفوا تبارك الله المبره كيفاش دايرة. اللي بغات ديرهم على هاد الجيب ديرهم، اللي بغات دير على هاد الوجه ديرو. المهم اختي قلنا 10 مخاد ديال 90، وكاينين 4 ديال الترافيرسات، وكاينين 5 مترو ديال الديبارات. 5 مترو راه كافيه لاي عبار، وكاينه 12 مترو ديال التلميطه. يعني ما نقصناش لكم كاع العبار ديال ال départ. بالنسبة للعرض ديال ال départ ها هو 40، يعني ال départ غيجي باين مزيان. هادشي اللي كاين. والثمن ديالهم 1100 درهم. اللي بغاتو مرحبا. نمره التليفون 07 02 63 41 40. الدار البيضاء والارسال جميع المدن. اللهم يسر الجميع. السلام عليكم اختي. وكاين عندنا الدار هذه البروكار حتى هي ونص ديال، شوفوا كيفاش دايرة، دايرة بحال شي طوسه. هانتوما وهنا ال simple. بالنسبة للظهر راه كله ورده. بالنسبة للخميطه هي هذه هي اللي في الظهر، هي هذه كتعطي واحد اللون ديال ال bronze وال beige. كاينين 10 المخاد ديال 90، كاينه 12 متر 13 متر. اللي بغاتو مرحبا. الثمن ديالهم 800 درهم، ثمن مناسب بزاف البنات. اللي بغات تقدم مرحبا. 800 درهم، 10 المخاد ديال 90 و 13 متر ديال التلميطه. اللي بغاتو مرحبا. نمره التليفون 07 02 63 41 40. الدار البيضاء والارسال جميع المدن. اللهم يسر الجميع. السلام عليكم خواتاتي، كيف دايرين؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وفي صحة جيده. وكتشوفوا معنا جبت لكم هاد الزربيه هذه ديال ال couloir، كتحمق ما شاء الله. هادو الزرابي anti-tache اللي معروفين ديال تركيا. ها انتم كي كتشوفوا هذه راه الجلدة اللي كتكون لتحت باش كتبقى يعني الكومة اللي كتبقى لاصقه في الارض. ها انتم وساهله، ها انتم دغيا كتجمع وتخشى في الماكينه، يعني ساهله في التنظيف. ها انتم كي كتشوفوا غزاله ما شاء الله. هذه ال gris noir بالذهبي في العرض كتكون فيها 90 والطول اللي بغيتو 3 4 5 اللي بغيتو على حسب الطول اللي عندكم ما شاء الله. هذه غزاله هذه فيرزاتشي. وكاين هذا اللون هذا حتى هو ال gris noir، ها انتم كي كتشوفوا فيها لوينات صراحة تيحمقوا. كاين هذا اللون هذا حتى هو، وكاين هذا اللون هذا البوردو، هذه حتى هي غزاله ما شاء الله. وكاينه هذه حتى هي بحال ال rose bébé بارد، ها انتم كيبان بعض المرات بحال ال gris، ها انتم كي كتشوفوا. وفيها هاد اللوينات هادو ما شاء الله، ها انتم هاد اللون هذا حتى هو، وكاين هاد اللون هذا، ها انتم فيها يعني لوينات تيحمقوا ما شاء الله. هذا ال gris حتى هو غزال فيرزاتشي. وكاين هذا حتى هو. المهم اللي بغات شي حاجة نخليكم الرقم بالاصفر، دخلوا عندي الواتساب وغادي نوريهم لكم يعني باينين مزيان. ها انتم اللي بغات شي حاجة حنا كنتواجدوا بمدينة الدار البيضاء وكنصيفطوا جميع المدن. السلام عليكم اختي حنان، لاباس عليك بخير؟ هانتي اختي عندي هاد الطليمطات بغيت نبيعهم. هانتي اختي ثوب مطروز، هادو الخدادي انا ما دايرش كلشي ملمطاهم، ملمطه شي حاجة غير قليله. اللي بغاهم يتواصل معايا وديك الساعة نصور ليه كلشي. ها اللون باين، عندي العبار 3 متر ونص في 3 متر ونص في 2 ونص في 13 خديه، عاد les petits coussins و les cale-dos. هانتي اختي مطروز، النمرة 06 89 20 32 61. هانتي اختي التوب، هذه الطلميطه هذه فيها 3 ونص، غير انا ما مصايبهاش مزيان على السداري. وعندي فيهم اختي الالوان. الثمن 34,000 ريال. وشكرا صاحبه القناة. انت اختي اللي بغاهم يتواصل معايا ونصورهم لي مزيان في واتساب. انت اختي اللون كي داير. بسم الله. السلام عليكم، مبروك العواشر بالصحة والسلامة ان شاء الله. الله يخليك اختي، عندي واحد الدار ديال الطلامط، دار تبارك الله غزاله ما شاء الله. شوفي كي دايرة، مازال كنصور بالليل ما عطياش اختي، يعني ما عطيش حقها. كاينه اختي الطلميطه جات بال bleu roi، ها هي اختي زرق ملكي، وجات مطروزه اختي بحال هكا، كلها تبارك الله مطرزه بالذهبي، داخل لها الفوشيا، هاد الوريدات بال fuchsia وال mauve. انت المخدة كيفاش جات اختي مخدومة هكا بالسفيفه من الفوق ودايره من الجنيبات. شوفي الخدمة كي دايرة، باقا تبارك الله مزيانين. والمخدره فيهم deux faces، كاين اختي هاد ال face وكاين هاد ال face. ال face هو تبارك الله غزال، كيعطي واحد الشوفه تبارك الله بلديه غزاله. وال métrage تبارك الله راه كبير، راه كاينين اختي 4 ديال الطلامط، كاين واحد فيه 4 متر فاصلة 7 سنتيم، وكاينه 2 متر و26، وكاينه 2 و2. هانتي 2 2 2 و26، 4 متر فاصلة 7. كاينه 13 مخده، ها هما deux faces، وكاينين 4 الباستات. ها الباستات هما اختي طلامط غزالين تبارك الله، خاصهم غير صابون اللي خداتهم اختي بحال هاد البيوضه هادي اللي كتبان بحال هكا، غير صابون اختي، ولاتهم حيداتهم ما صبناتهمش صابون تبارك الله ما شاء الله يخرجوا كيشعلوا. شوفي تبارك الله كي دايرين، كتجي فيهم الطرزه بحال هكا في ال face في التوجيهه، وكتجي عاوتاني الطرزه من لهيه. ها هي الا حيدتي المخدة كتلقاي الطرزه عاوتاني من لهيه. شوفي والمخاد deux faces، والطلميطه تبارك الله راه صحيحه ومتينه. شوفي الثوب تبارك الله كيفاش داير، ها انت من داك الثوب اختي الاول الصحيح، الظهر ديالو كيفاش داير شحال صحيح. الثمن ديالهم اختي 650 درهم. انا كاينه في كازا درب السلطان، وكندير التوصيل خارج كازا. اللي بغاتهم اتصل بيا على رقم 06 77 09 20 88. السلام عليكم. السلام عليكم. عندي هاد البروكار، ها هو دي بهجة بروكار، ها هي تتبري بدات الذهبي المجدول، مخده دايرة كلها بالمجدول، بحال الوجه بحال الظهر، باللسانات من هنا ومن هنا لسانات، وهنا كاليفورنيا في الجناب ديالها كاليفورنيا. هذه راه ال première هاد كاليفورنيا، كاينه 12 متر في التلميطه و10 المخاد تاع 90، ها هما كيجيو بهذا الشكل، 10 المخاد تاع 90 و12 متر في التلميطه. جاب هاد اللوينات مبهجين، ها هو هذا اللون turquoise، وهذا ال rose والذهبي، ها هو جاب اللسانات، المخدة دايرة بالمجدول. التصوير ما عطاهمش حقهم، هما في الواقع احسن من التصويره. ها هي التلميطه، ها هو الظهر ديالهم، ها هي بحال المطروزه. ها هي اللي بغاتهم مرحبا، التليفون 06 58 77 11، الثمن ديالهم 800 درهم، اللي بغاتهم مرحبا. كازا. السلام عليكم اخوان اخوات. عندي هاد العصار هادي la marque Moulinex، كتخرج الماء ديال العصير، اي عصير عطيتيه ليها كتخرجو وبسرعة. انا غنجربو فيها الليمون وغنجربو فيها الخيزو، كما كتشوفوا بسرعة كتعصر la marque Moulinex. صافي الليمون، البصله، اي حاجة عطيتيها لها كتعصر فيها الباربه، تخرج لك الماء، والازبال ديالها كتخرجها اللور في ال réservoir ديالها اللور، بسرعة كتعطيك العصير. تبارك الله خدامه مزيان la marque Moulinex، ما نحتاج نشكرها لكم. غنجرب فيها الجزر كما كتشوفوا، تبارك الله العصير ديالها راه ممتاز، واحد المذاق خيالي، احسن من الماكينة ديال العصير العادية، حيت ما فيه لا ماء لا حتى حاجة. كما كتشوفوا غنعاود ندير التجربة باش تشوفوا كلشي مباشر عليكم ان الماكينة خدامه مزيان. الثمن اللي غندير ثمن جد مناسب، اي 150 درهم، يعني 3000 ريال، 150 درهم فقط. اللي بغاها مرحبا، كندير ارسال جميع المدن. السلام عليكم البنات. واحد البلاكار للبيع فيه 6 المجوره، وهذا فيه 5 المجوره. هانتي انا نوريه لكم، يعني صحيح دوك البلاكارات الاولين. هانتي نحل لكم الجر، تبارك الله المجر عنده قداش، هانتي شفتي المجر عنده كبير. ها هو اللي مهتمة، نمره التليفون 06 23 87 56 38، مدينة كازا. الو السلام عليكم لاله، شو لاباس عليك؟ على خير، الله يبارك فيك، الله يخليك. عندي هذا البلاكار ديال الالومنيوم، ها هو غنحلو، ها هو غنحلو، شتي فيه البيبان coulisse، ها هو الله يجازيك بخير. فيه 120 متر في العرض على 90 في العلو، ها هو الالومنيوم. سمحوا لي على التصوير، الله يجازيك بخير. ها هو فيه 120 متر عرض وعلو فيه 90 سنتيم، وال profondeur 25 ولا ما عرفت 20، هذيك اللي ما عرفتش باقي ما عبرتهاش. والالومنيوم كامل بنتي. وها الجهة الاخرى ها هي نحلها، شتي في بيبان coulisse باقي مزيان، ها انت كي داير نقي من الداخل، شتي نقي من الداخل، مخير في طاجيره وحده. بغيت نبيعو لي ظروف باقي مزيان. انا تنسكن في الولفه، حاج فاتح. التليفون ديالي لاله 06 33 87 38، 06 60 33 87 38. تنطلب فيه 600 درهم قابل التفاوض واحد شوية، اللي بغاها هو موجود. الله يجازيك بخير، عين ما جانيش في البلاصة. شكرا بنتي. الاخوات مبروك عواشركم. عندي هذا ال congélateur للبيع، هو كيف ما كتشوفوا اللون ديالو بال gris، راه باقي جديد، خديته حتى باقي سيمانه لرمضان. دابا راه غير وقفت على شي فلوس، ايوا وقلت نبيعو، احتاجيتو صافي شي ظروف. المهم هو باقي بالبلاستيكه ديالو، باقي بالكرتونه ديالو. انا راه حتى الميكه ديالو كانت هنا حيدتها له، ها هو راه باقي بالميكه ديالو، باقي زوين. عنده هاد السويلتات هكا اللي بغى يسدو على قبل الوليدات الصغار، la marque Dayco. ها هو عنده هاد الجراره ديالو، انا شاريه ليها الطبلة ديال الالومنيوم، يعني اللي بغى يحولو ماشي مشكل لاي بلاصة، اللي بغى انا نعطيه ليه الطبلة ديالو. ها هو ال prise ديالو كيفاش كيتعلق في هاد الليديدات اللي دايرين ليه همايا. المهم ها هو فيه كيف ما كتشوفوا فيه البوله في الباب ديالو، وعنده هاد الجاجات بحال هكا كيتحل ديال ال coulisse، ها هما كيف ما كتشوفوا باش كتبقى الحاجة مزيانه. عنده هاد الشبيكه حتى هي بهادي ديالتها، اللي بغى يدير فيها شي حاجة هكا قريبه مثلا، شي حاجة هكا سهلة. ها هو راه تبارك الله راه كبير وكيهز، ها هو يعني كيف ما كتشوفوا كلشي مكونجلي، ها هو اي حاجة كتبقى فيه مكونجليه صراحة زوين. ها هو انا راه على شي ظروف بغيت نبيعو شي في باقي جديد. ها هو الشكل ديالو. اللي بغى شي حاجة يتواصل معايا في الواتساب نوري التصاور ديالو. الثمن ديالو 1500 درهم. راه اللي بغى نعطيه ليه بالطبله ديالو راه باقي زوين، قسما بالله الا باقي يلاه خديته غير في الدخلة ديال رمضان. ها هو رقم الواتساب ديالي اللي فيه 55 واللي فيه المكالمة فيه 20. ها هو رقم التليفون هو اللي فيه 55 واللي فيه المكالمة فيه 20. اللي بغى شي حاجة يتواصل معايا في الواتساب ونوري التصاور بصورة واضحة. اللي بغى راه نعطيه معاه حتى الطبلة ديالو ديال الالومنيوم اللي فيها الجيلات فيها الرويد. السلام اختي، كاينه الثلاجة صغيرة هذه la marque LG 90 لتر، باقا نقية خدامه مزيان، l'état ديالها راه نقية، الثمن ديالها 600 درهم. طلعت من كونه 06 26 89 09 84. السلام اختي، وكاين هاد الديكورات هادو ديال النحاس، وكاين هاد المكانات هادو، هادي سواتش، هادي باقا جديدة، هاد الوراق ديالها، هادي كنظن رولكس، كاينه هادي. وكاين هاد الكتاب قديم بالنسبة للناس اللي مهتمين بهادشي القديم التحف، كاين هاد الكتاب هذا. قلعه مكونة، مدينة قلعه مكونة، 06 26 89 09 84، 06 26 89 09 84، مدينة قلعه مكونة. السلام عليكم، كي دايرين؟ اخباركم؟ لاباس عليكم؟ كاينين هاد الطلامط ما شاء الله واعرين فنين، واحد المقره فيهم خطيرة حفره، شوفوا فيها المطروز حفره وداخل فيها المطروز في ديك التحفيره، شوفوا وديال ال éponge العالي. نشوف ديال اللي عندها ال éponge العالي، اللي ما عندهاش ال éponge العالي راه تحيد الزيادة. المهم راه ديال ال éponge العالي جداد جداد جداد، باقيين جداد بحال ما مستعملينش، باقيين جداد بزاف، ما مصبنينش كاع، باقيين نقيين. شفتوا باقيين كما قلت لكم جداد، انا كيف كتشوفوا فيهم في التليفون اللون فيهم خطير بال marron وال beige، وكما قلت لكم داك المطروز واعرين. شوفوا المخاد كيف دايرين، خياطة زوينة حتى هي، هانتوما داخل فيهم المطروز، هانتوما بالصم. المهم بالنسبة لل métrage 4 طلامط، 2.5 فيتا 2.5، 2 متر 60 في 2 متر في 2 متر في متر ونص، 2 متر 60 في 2 متر في 2 متر في متر ونص، و 14 مخده. مخده تبارك الله كثار، 14 مخده. الصراحة صالون خطير، الثمن جد مناسب، غير 15000 ريال. يلا غير المبره محفره وزوينه وداخل فيها هانتوما مطروز غير ب 15000 ريال. المهم بالنسبة لصحاب الشمال كيقولوا لي هضري بالريال وما عرفتش بالدرهم، المهم ب 750 درهم، 750 درهم، 15000 ريال. مرحبا بالجميع، كاين الارسالي داخل كازا وخارج كازا. النمرة 06 98 44 73 76. السلام عليكم اختي حنان، كي دايرة؟ بخير لاباس عليك؟ مبروك وباشرف. انت اختي عندي هاد، عندي اختي هاد الطلامط، 3 طلامط، واحد فيه 3 متر و80 وجوج فيهم جوج، عندي 8 الخدادي وعندي 4 المزاول غيمشيو معاهم ان شاء الله. انت اختي شوفي راه باقي مزيانين روميين، باقيين هما هادوك ما جاونيش فواحد العبار داكشي علاش. المهم هانتي الثمن ديالهم، عندي فيهم واحد الثمن ديالهم 400 درهم. نمرة التليفون 06 67 58 64 53، واللي بغاتهم مرحبا بها، اللي بغاتهم مرحبا اختي. يلا الله يجازيك بخير، راني حاطاهم ما دايرهمش ما فرشاهمش. السلام عليكم اختي، بخير لاباس عليك، عواشركم مبروكه بالصحة والسلامة على جميع المتتبعين، ولا كنتي صاحبه القناة ولا وليداتك ولا جميع الاهل والاحباب، الله يدخلوا علينا وعليكم بالصحة والعافية. اختي عندي هاد المجموعة ديال الحويجات هادو هما حطاهم للبيع مع سيدنا رمضان، بنادم كيبغي ينوع شوية. انت غنبدا بهاد البسلات هادو فراقات فيهم الجناب ديالهم. دابا مع سيدنا رمضان بنادم كيبغي يحط الشباكيه، التمر، البول، الكركاع، الميزات، حاجة مفرقه حليوات. عندي جوج ديال الاشكال ها هما، راه بالصواني ديالهم، الصينية ديال inox هذه كتخدم هي جات معاهم، كاين اللي بغى يخدمها بوحدها يخدمها، دايرين 2400 ريال الوحدة. عندي هاد الساعة راها خدامه دايرة ليها 12%، ها هي 60 درهم. عندي هاد les bols حتى هما راهم جداد ما عمرهم ما تستعملوا، ديال تا هما الفواكه ديال الحلوى، كل واحد شنو غادي يبغي يستعملهم، تا هما 60 درهم الوحدة. عندي هاد الطيسان ديال القهوة، عاد دابا بنادم مول الفطور كيبغي يشرب قهوة كحلة، ها هما راه بالغلاق ديالهم، هادو دايرة ليهم 70 درهم 14%. عندي هادي mixeur، ها هي mixeur فيها غير واحد النبيشه هنايا ضربت مع الطريق ملي كانوا جايين سلعه، ها هي، ولكن المهم هادي ما ضراش، ها هي انا لصقتها غير هاد الطريبه هادي هنايا، ولكن راه ما ضراش يعني خدامه عادية. هادي كنطلب فيها 1600 ريال، ماركة بوش. عندي هاد الطحانات هادو د مطيشه كلهم مازال جداد، هادي راه فيها هاد القوام ديالها بجوج كنطلب فيها 14% راه جديدة، وهادي كنطلب فيها غير 1000 ريال inox راه جديدة حتى هي طاليان، غير انما مشات ودرت لي فيها وحده من هادو فيها غير ال moyenne يعني الكبيرة اللي بغاها راه موجودين كاينين في السوق. عندي هاد الشبيكه هادي كنطلب فيها. هذه راه inox، هي راه مازال جديده، راه l'étiquette ديالها. بغاها لل dessert اولا الخبز كنطلب فيها 25 درهم. عندي هذا الفلتر، هذا فلتر، هذا راه la marque ها هي، يدخل اللي بغاها يدخل بريطا، يدخلوا par internet، راه كدير 400 درهم بلا فلتر. هاد خاصها، هادي خاصها غير الفلتر، تقاد ليا الفلتر سالا لان كيضرب عام وكيموت، يعني راه ما خاصها حتى شي حاجه. الفلتر كيتواجد في المرجان اولا كارفور، كيبيعوه ب 60 درهم. موجود الفلتر ديال بريطا، هي راه جديدة كدير 400 درهم، انا كنطلب فيها غير 60 درهم في هذا. وباش اللي بغى عاد ياخذ ليها الفلتر ب 12% باش تطلع ليه 120 درهم كانها جديدة. عندي هذا الكاس هذا ديال العصير، ها هو هذا حتى هو 60 درهم. عندي هاد الحويجات هادو ديال الرجل ديال la machine à laver باش تبقى ثابته، ها هما هادو 30 درهم الوحدة. هادو des crochets 10 دراهم، هادو تكروشي فيهم اي حاجة في الحبال اولا في شي بلاصة اللي بغيتي تعلق شي حاجة. عندي هذا الراس ديال tuyau، ها هو هذا ديال 100 درهم، باش كتبدل فيه الرشاش، كتغسل به الحيط، تغسل به البيشان الا واقفين، تبدل فيه le débit على حسب شنو بغيتي. عندي هذه ديال العرعر دايرة لها غير 70 درهم، ها هي. عندي هاد الايات القرانية 20 درهم الوحدة، ومازال عندي شي حويجات اخرى. المهم اللي كيهمو الامر يتواصل معايا ويكون خير ان شاء الله. 0664 48 04 16 الدار البيضاء. وشكرا حبيبه. السلام عليكم. عندي هاد الناموسيه البيع، وحده فوق وحده، مضربات médical، يعني ما تخافوش لا من الحساسية لا من اي حاجة، médical، باقا نقية وباقا جديدة. اللي بغاها مرحبا، الثمن 3000 درهم، جوج ناموسيات. 0698 70 04 16 كازا الهرويين، مضربه مخيرة médical، بغاها 3000 درهم ونصايب معها ماشي مشكل. السلام عليكم. هذه ثاني في البوردو، ها هي بحال هذيك الباج، غير هذه في البوردو، نفس تقريبا نفس الرشمه نفس كلشي. هذه فيها متر ونص على 5 ونص، وكاينه متر ونص على 6. اللي بغا ان شاء الله يجي ويشوف. راه كنديروا ارسال خارج كازا. ها هي راه ما عنديش 9 باش نحلها كلها، راه فيها 3 ديال هاد الروزات، ها هي زوينة زوينة بزاف. اللي عندها هاد العبار تجي وتشوف، واللي بغا ان شاء الله يتصل نصيفطها ليه خارج كازا ماشي مشكل. ها هي بمناسبة العيد راه دايرين هاد ال solde متر ونص على 5 ونص، ها هي الشمه ديالها زوينة بزاف. اللي بغا ان شاء الله يتصل وما يكون على خير، راه شي حاجة زوينة زوينة بزاف، qualité زوينة. راه تقريبا هادو راه كيديروا ما بين 150 حتى 180 درهم ال mètre carré، انا دايرة اقل من 150 درهم ال mètre carré. دايرين solde الناس تقضي نهار العيد، الثمن ديالها 1000 درهم. قلنا عندي متر ونص على 5 ونص، وكاينه متر ونص على 6. ها هي اللي بغا ان شاء الله يتصل 0697 26 01 35 الدار البيضاء الولفه. اللي بغا ان شاء الله وراه يكون على خير. السلام عليكم. السلام عليكم اخواتي، دائما مع زرابي جداد solde. هاد الزربيه beige، ال métrage ديالها 3 على 2، ها هي بقاو فيهم غير هاد الجوج، ها هي هو العبار ديالها دائما 3 على 2. قلنا على finition ديالها اللي فيها هاد الجلدة هادي، الثمن ديالها 700 درهم. 0697 26 01 35 الدار البيضاء الولفه. ها هي الباج العامره 3 على 2، اللي بغى ان شاء الله يتصل وراه ما يكون على خير. هذا solde زرابي جداد ماشي مستعملين، qualité زوينة. ها الهدم ديالها دائما قلنا ال solde بمناسبة العيد ان شاء الله درنا واحد التخفيض، بقاو جوجات اللي بغاو ان شاء الله وما يكون على خير. السلام عليكم. السلام عليكم. دائما مع زرابي جداد، هذه كبيرة، هذا البوردو، هذا الدم الغزال، هذه دائما مع زرابي جداد. قلنا هذه ال métrage ديالها 2 في العرض و5 ونص في الطول. اللي عنده هذا العبار مرحبا. 06 97 26 01 35 الدار البيضاء الولفه. نتمنى تكون كتبان لكم، ما عنديش 9 فين نحلها كلها. المهم راه شي حاجة زوينة مهبره زعما ما عمرها دار، خيره مخيرة بزاف. ها هي دائما قلنا مع الزرابي جداد، ها هي l'étiquette ديالها اللي كتبين العبار، ها هي اسطنبول، قلنا 2 على 5 ونص. ها هي اللي بغا ان شاء الله ويجي ويشوف وما يكون على خير. ها هي ما عنديش 9 فاش نحلها كلها، نتمنى تكون كتبان لكم. المهم راه زربيه زوينة، زرابي جداد، هاد الغزال، هاد اللون راه ما تيموتش، دائما كيجي مع كاع الانواع ديال الطلامط وكاع الالوان. الدار البيضاء الولفه قلنا 0697 26 01 35. السلام عليكم. السلام عليكم اختي، كي دايرة؟ لاباس عليك؟ بخير اختي. عندي هذا ال moquette هذا 2 على 2، ها هو بحال اللون ديال ال gazon. ها هو اختي راه حيت مخشي عندي فايت شوية هذاك. 2 على 2. هو اختي راه باقي نقي، راه ما كيبانش مزيان يعني واخا خصو واحد الشليله. ها هو. وعندي ديال ال couloir ديالو، هذا كما قلت لك 2 على 2، وهذا ديال ال couloir ديالو ها هو كيفاش داير. ما عنديش واخا مشى على البوله ما كيبانش مزيان. هذا في الطول ديالو 3 على 90، في الطول 3 متر على 90. ها هو اختي، ها الاخر حتى هو حيت ما باينش مزيان. اللي بغى يتواصل معايا في هاد النمرة 06 17 43 30 58 كازا، 2 على 2، وديال couloir طول 3 متر والعرض 90. وشكرا اختي. السلام عليكم. عندي هاد البلاطو ها هو miroir، plateau miroir. شو الخدمة ديالو كيفاش داير، شو la finition، شي حاجة غزاله. شو التحت ديالو بلاطو حضاري تحمير الوجه، فيه 65 في الطول على 35، يعني يهز لك 3 البريردات والكويسات، داكشي غزال تحميرة الوجه و la finition. شو كيدير، شو ال design ديالو شحال غزال. هذا هو اللي بقى عندي، غير هذا الواحد هذا اللي كبير. اللي مهتم يتواصل معايا في هذا الرقم هذا. مرحبا. السلام عليكم. هذه زربيه، الطول تاعها 5 متر على 3 متر، زربيه نقية ما فيها لا ضربه لا والو. ها نتوما هنا طونجي كما كتشوفوا، زربيه نقية ما فيها لا ضربه لا والو. الثمن ديالها هو 1000 درهم. النمرة ديال الواتساب هي 06. النمرة ديال الواتساب هي 06 56 86 82 97. السلام عليكم اختي، كي دايرة لاباس؟ شكرا بزاف على القناة ديالك اللي كتساعدنا باش نبيعوا حويجاتنا. ها انت اختي، هاد الجلابه هادي راها باقا جديدة، راها من التبليد، كطلب فيها 10000 ريال، راه من التبليد حتى لتحت وجاي دابا الوقت ديالها. وهادي هاد الجلابه هادي ها هي مطروزه من فليد، وفي عندها حتى الشال ديالها اللي بغاتها كطلب فيها 5000 ريال، واللي بغاتهم اتصل بينا. الرباط، الرقم ديال التليفون ها هو غادي يكون على الشاشة. وشكرا. السلام عليكم. هذه راه هي بحال القبيه ولكن طويلة، علاش تلبسيها مع شي كولون، هي علاش. شوفوا الكميمات كي دايرين سخيخنين، ها هما اللي بغاهم العيد ولا هذا راه كلهم. ها هي كلشي البياسات طلبه فيهم 20 درهم، هذه 20 درهم. هذا ال manteau راه باقي جديد ما ملبوش، راه عيدو ما عطاش حقه، فيه القهوي الكحل، هو غزال باقي جديد تاع زهره، هو تاع زهره طلبه فيه 30 درهم، غزال في اللبسه طويل تا هو 30 درهم. هذا peignoir هو كبير سخون مع سروالو 30 درهم، اللي بغاهم مرحبا. ها هما 07 08 85 13 32. السلام عليكم. عندي هاد الماريو جوج بيبان للبيع، ها هو هذا ديال الحوايج. انا حيت يلاه رحلت لقيت شي نديرو، درت فيه المهم. هانتوما شحال هاز، المهم ها هو السلاح هذا ديال الحوايج راه كبير. هنايا جوج طبقات وهنايا les étagères، وهذا محل ديال التعلاق. ها هو اللي بغاتو مرحبا. الثمن 1200 درهم. التليفون 06 08 98 63 29، مدينة تمارة. مرحبا. السلام عليكم. عندي هاد الصبيبطات نقيين، كل واحد ملبوس مرة واحدة. كاين هاد الصندال زهره 37، هاد les bottes demi-bottes الجن ديالهم مخير حتى هو نمره 37. كاين هذا البربري، كلهم des marques زوينين ونقيين ال high copie. اللي مهتم يتواصل معايا على هذا الرقم 06 55 49 96. مرحبا. السلام عليكم اختي، كي دايرة بخير لاباس عليك؟ واش مبروك اختي، تدخل عليك بالصحة والسلامة. اختي بغيت نبيع عندك الحويجات اختي. كاينه الجاكيطه ها هي كتلبس 5 سنين 6 سنين اختي، ديال البنيتات باقا زوينة، ها هي صايفه فيها سلسلة وفيها كلشي. ها هي اختي هادي بغيت فيها 30 درهم اختي. وعندي هادي ديال Decathlon، ها هي ديال الدراري بزاف بنات وولاد جوج، ها هي اختي تلبس 3 سنين 4 سنين اختي، هادي بغيت فيها 20 درهم اختي. وعندي هادي حتى هي ديال Decathlon، ها هي كتلبس بنات وولاد، ها هي اختي هادي حتى هي بغيت فيها 20 درهم اختي. وعندي هادي هاد القبيه ديال الرجال، ها هي كيلبسوها الرجال اختي، ها هي اختي ها هي باقا مزيانه اختي، فيها serrure من هنا، ها هي اختي بغيت فيها 30 درهم اختي. وعندي هذا ديال التكاش كيتلبس فوق التكاش اختي، ها هو باقي مزيان، ها هو اختي، ها هو اختي هذا بغيت فيه 30 درهم اختي. وعندي هاد الجاكيط اختي تاع الولاد كتلبس حتى 10 سنين، من 9 سنين 10 سنين اختي، ها هي اختي هادي بغيت فيها 20 درهم. وعندي هاد الجاكيط اختي ها هي تاع الولاد كتلبس 10 سنين 11 عام 9 سنين، المهم بحال هكا اختي، هادي بغيت فيها 30 درهم اختي. وعندي اختي هاد الشكيكرات، ها هي عندي هاد الشكاره اختي، ها هي تاع الوليدات، ها هي اختي باقا مزيانه فيها سناسل وكلشي، ها هي اختي بغيت فيها 30 درهم. وعندي هاد ال sac ديال الماكلة ديال البنيات، ها هي ها هو مابيد اختي، ها هو بغيت فيه 20 درهم اختي. وبغيت فيه الزرابي، ها هما اختي عندي الزرابيه 3 ديال بيت نعاس caniche اختي باقي مزيانين، ها هما اختي هذه جيدة، ها هما اختي عندي 3، عندي 2 صغار والكبيرة ديالتهم، ها هي اختي هادو بغيت فيهم 300 درهم اختي. واللي بغى شي حاجة اختي مرحبا، كتكون اختي في كازا في الولفه. بالنسبة لنمره التليفون 06 51 53 81 73 اختي. واللي بغى شي حاجة اختي مرحبا، واللي بغاهم كاملين تفاهموا معاهم في الثمن اختي، اللي بغى هاد الحويجات كاملين تفاهم معاه حتى مشكل اختي. شكرا اختي بزاف.